السلام عليكم. في هذا الدرس اليوم غادي نشرحوا الانواع ديال لي كارت و النيفو ماكسيموم ديالهم وجميع تو سكي كونسيرن لي كارت باش كنلعبوا في لو جو كلاش خويا. لا روبريك كاينه هنايا لي كارت كومبا. كاين ثلاثه الانواع ديال المجموعات اللي تقدر دير لي ديك. تقدر دير نيميرو 1 نيميرو 2 3. كنلعبوا بثمانية ديال لي كارت كنحزلوهم كيما بغيتي. لي كارت اللي عندك هنايا في الفوق كما كتشوفوا هادو هما لي كارت باش كتلعب في الديك نيميرو 1 وهادو باش كتلعب في النيميرو 2 وهادو باش كتلعبوا في النيميرو 3. يسيفي دو شوازير خلي في لو 1 صافي انت الا درتي شي كومبا غتلعب بلو 1، درتي في لو 2 انت الا لعبتي شي كومبا غتكون في لو 2 اي وهي غاديه. هاد لا ريبريك هنا لتحت ديال كو دونطرينمون صافي غير الا درتي ان ديك ومن بعد قدرتي انك بغيتي تيستيه دون اون كومبا دونطرينمون ماشي غيال كدير هاد البلاصه وكدير وي كتدخل كتلعب كتقدر تيستي دي كارت وتيستي دي ديك. هاد لو كو موين اللي كتشوفوا ليكزير كو دو موين كو موين 4.1. المعنى ديالو هو ان شحال لو كو ديالك تقريبا باش كيطيح. كنجمعوا لو كو ديال ليكزير ديال لي كارت كاملين وكنقسموهم على 8. بحال هنا لو غوليم دو كلاس كيطيح بجوج، كنزيدو جوج على 3 في لي فلاش على لا ميغا غارغوي على الفودغ وهي غاديه وكنقسمو داك المجموع على 8 باش كيعطينا لو نيفو زعما تقريبا لو كو شحال باش كيطيح لينا لي ليكزير. كاين ب 4.1 كاين 3.9 كاين دي ديك اللي واصلين 2.6 كاين دي ديك اللي واصلين 9 في لي ليكزير 8. سا ديبون المهم هنايا لي كارت اللي عندنا هما هادو اللي كتشوفوا من هنايا كيبداو كارت بوسيدي اون تروفي 68 sur 71. ça veut dire بقاو لينا il nous manque ثلاثه ديال لي كارت هنا. هاد لا ريبريك باغي ليكزير واش بغيتي يكونوا كلاسي par rareté par arène par élixir par rareté par arène و par élixir. انا جو بريفير نخليها par rareté باش دوك اللي قلال يكونوا لتحت ودوك اللي ساهلين انك لقيتهم ساهلين كيكونوا الفوق. هنا كنبداو لي كارت. كاين عندنا هاد الانواع ديال لي كارت كاين بزاف. دونك بقاو لي غير 3 كارت هما هادو اللي تشوفوا هنايا في التحت. هما لا فولوز اي ليكترو سورسيي اي سيمتيير. هادو ثلاثه لي كارت اللي باقيين خاصيني باش نكمل المجموعه ديالي. عاد كاين بروشينمون دي كارت اللي غيكونوا ديسپونيبل ليا وللجميع هما 3 حتى هما فيهم وحده ليجوندير وواحد جوج من نوع اخر. المهم هنا فين غنطرقوا الانواع ديال لي كارت. الانواع ديال لي كارت هما 4 ديال الانواع. كاينين لي كارت كومون وكاينين لي كارت رار ولي كارت ايبيك ولي كارت ليجوندير. الفرق ديالهم هي لا رارتي يعني ليفيكاسيتي ديالهم والجهد ديالهم و ميم طون القله ديالهم في لو جو. لي ليجوندير هما الاكثر قله زعما هما اللي صعاب تلقاهم البطاقات الخرافيين. من بعد منهم كيجي الايبيك هما اللي مكراسين الثانيين عدا لي غار عدا لي كومون. يعني لي كارت اللي يكون عندك موجودين هما الكومون عدم موجودين عندك لي كارت كومون عدا غار عدا ايبيك ليجوندير وانت غادي كتطلع قد ما طلعتي لجهه ليجوندير راه كاينه لا غارتي كتقلل. شنو الفرق ما بين هاد لي كارت؟ لي كارت هما مكلاسينهم بار هاد لي كاتيجوري كل كارت والنوع ديالها ولو كو ديالها باش كطيح في لي ليكزير وشحال لو نيفو ماكسيموم ديالها. ناخذ باغ اكزومبل لي كارت كومون. لي كارت كومون لو ماكسيموم ديالهم هو لو نيفو 13. يعني الا خدينا باغ اكزومبل هاد لا كارت سكوليت سي اون كارت كومون كما غتشوفوا دابا هي مكتوبه رارتي كومون. الانواع ديالها الماكسيموم ديالها هو لو نيفو 13. الا خدينا باغ اكزومبل اون كارت رار سي ماكسيموم 11. لو كارت ايبيك 8. كارت ليجوندير 5. غادي نشوفوا دابا الفرق باش تعرف اون كارت ليجوندير او كارت ايبيك او كارت كومون او كارت رار. عندنا لي كارت كومون هما اللي كيكون فيهم لونكادرومون الا كتشوفوه بالبيض في لا كارت شتيها لونكادرومون بالبيض وحتى ديك لي نيفو مكتوب بهذاك اللون اللي كتشوفوا دابا زرق تقريبا. هادو كاع اللي كتشوف فيهم هاد لو تيم سافير سو سون دي كارت كومون. كلشي هادشي اللي كتشوف حتى لهنا. هنا كتشوفوا لونكادرومون بلورانج ولو نيفو مكتوب بلورانج سافير سي اون كارت رار. حتى في لي زانفورماسيون ديالها كتشوف انها مكتوبه بلورانج.
وانت غادي هادي سي اون كارت غار كلشي هادو اللي كتشوفو غار مع كلهم بلورانج غار عاد كندخلو في الانواع د لا كارت ايبيك. ايبيك هما بالموف، لو نيفو كيكون مكتوب بالموف ها هما تشوفوها كارت ايبيك لا غارتي ايبيك. و الديرني كاتيجوري هما لي كارت ليجوندير هما راه ساهل باش تعرفهم لان الفوق ديالهم كيكون مثلث بحال هاد لا برانسيس اون كارت ليجوندير و سورسي د غلاس والمينور والبوشرون ودراغون د لونفير والزابي والمولوس مولوس دو لاف. هادو سو سون دي كارت légendaire. La carte légendaire, le maximum ديالها c'est au niveau 5 maximum. ما تقدرش تطورها فوق لو نيفو 5. الا وصلتي لو نيفو 5 ça veut dire انت في هاد لا كارت راك في لو نيفو ماكسيموم بالنسبه لهاد لا كارت. عندنا لي كارت ايبيك لو ماكسيموم ديالهم هو 8 لو نيفو 8 هو لو ماكسيموم ديال لي كارت ايبيك كلهم. لي كارت غار لو ماكسيموم سي 11 لو نيفو 11 كيما ما عنديش شي وحده في لو ماكسيموم نيفو 11. لي كارت كومون او نيفو 13 بحال هادي عندنا في نيفو 11 يعني ما بقاش لنا بزاف باش ندوزو لنيفو 13. هادو هما الانواع ديال لي كارت. من بعد في الدرس القادم ان شاء الله غادي نطرقوا لبزاف ديال الحوايج سو كي كونسيرنيت لي كارت لو كو d'amélioration le temps d'amélioration accélérer l'amélioration et c'est de suite. يلا بسلامه الله يعاونكم.